الو، السلام عليكم سي يوسف، ça va؟ لاباس عليك؟ معك خلود. السلام عليكم. السلام عليكم، بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله، انت لاباس؟ امورك العائله؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. كي دايرة اختي هانيه؟ الحمد لله. قول لي اخويا، ما وصلتك لا استدعاء لا والو؟ ديال اش اختي؟ ديال حيت دابا نتوما فاش كنتو دايرين الشكاية دخلتوا لل dossier. جا غيبقى نستدعيكم فاش يكون مثلا الجلسات وهذا، نستدعيكم ونقول لك واش تنازلتوا بصح ما تنازلتوش وهذا، ها الورقة، فهمتي؟ هكاك. هادشي اللي قال لي المحامي ديالنا، c'est pour ça عيطت لك نسولك واش عيطوا لك ولا شي حاجة. لا لا، ما عيطوا لي حتى شي واحد، ما عيط لي، حيت انا نمره التليفون راه يلاه خدمتها دابا هادي نهار من ديك الخطرة. بصح وما وصلتك لا استدعاء للدار لا والو؟ لا، ما وصلت حتى شي استدعاء نهائيا، انا يلاه خدمت هاد النمرة هادي. المهم فاش الا كانت شي حاجة اجي عندنا لكازا، اجي عندنا انت بعدا كازا بوحدك، نقول لك ندردك مع المحامي ديالنا يقول لك شنو خاصك تقول وهذا. وهما ما يمكنش لهم واقيلا يديبلاصاو الجلسات، ياك؟ الدراري. واش هاد الشيء كاينين الناس بزاف ولا شنو؟ كيفاش؟ شكون هادو الناس كاينين بزاف هادو ديال اللي غادي يجيو ديبلاصاو في الجلسات؟ لا، هادو اللي معاك نتايا. هادو اللي معايا انايا. كاين هادشي ديالكم نتوما. خبرت هاد القضية. كيفاش؟ غير ثلاثة ديال غير نتوما بربعة. كيفاش حنا بربعة؟ غير نتوما بربعة، هادي اللي دايرة عليهم هادشي. عرفت، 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 عرفت. حيت هذوك la BNCG حطوكم في ال dossier. عرفت، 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 عرفت المشكل كيفاش كاين، لأن ديرها la faute ديالكم خلود. la faute ديالكم. شوف، ترى أنا قلتها، والله إلا قلتها، قلت لأن ما فهمتش منين قلت لك واخا يعني ماشي الناس اللي شرانيين ولا هذا، الناس اللي ما مرض، الناس اللي باغيين الخير. المشكل فاش جينا عندكم في الاول انتم ما هذا وقع داك المشكل هكاك. عرفتي اش غدير؟ غتشوف شي وقيته اللي تكون خاوي، وانا نشوف مع la société باش نخلصوا لك ال frais transport وهذا، باش تجلس مع المحامي ديالنا ويقول لك شنو خاصك تقول، ولا هما واش يقدروا يجيو ولا ما يقدروش، وديك الساعة حنا نشوفوا واش نتكلفوا بال transport ديالهم. واخا هاد الحكاية ما فهمتهاش علاش مشيتو اثناء كاع النهار اللي درتوه. نعم لاله. واخا ما فهمتش علاش مشيتو درتوها، ما انتم ملي جيتو ما كنتش انا. شوفي واش كتسمعيني مزيان؟ راه اسمعي لي اختي. سلام. اسمعي لي، اسمعي لي. ça va لاباس عليك؟ الحمد لله. خليك معايا. اييه. كتسمعيني؟ دابا تسمعي. اختي خلود، انا فاش جيت النهار الاول. انا بعدا ما بغيتش ندير مشكل، فهمتي؟ انا ما بغيتش ندير مشكل، انا ما بغيتش، انا شخصيا ما بغيتش ندير المشكل تمايا، ياك؟ ما بغيتش ندير انا المشكل، انا فعلا كاين واحد هو اللي عاوني، انا ما بغيتش ندير المشكل، ولكن راه جيت انا لتمايا وهضرت مع la société وهذا، وهضرت وجبت معايا الدراري راه اكثر من كيفاش؟ دابا كاين شي واحد زعما قال لك اجي غادي فين كتمشي وغتمشي وغتدير. حيت انا عندي لا يا فامي ربي. تما، عندي la famille تما وهذا، فهمتي؟ وجيت وشحال من خطره تقريبا واحد 4 المرات وهذا، وصيفط لكم مفوض قضائي أنت تسول أي واحد، تسول أي واحد يقول لك هادشي اللي درنا، هادشي اللي درت معاك. شوف أنا نقول لك واحد الحاجة، هادشي اللي درنا معاك، حيت أصلاً ناس اللي ماشي ديال هادشي أصلاً، هما كاينين دابا الناس حاطين حكايات. دابا المشكل راه هما غيبقاو يتجرجروا في المحاكم. إيوا، فهمتي؟ لا، ما حيت أصلاً واش هادشي دايرين حنا بيدينا، على النهار الأول حنا بغينا هادشي، كنا نعانينا هادشي غير حاطين في يتجرجروا في المحاكم، ما فهمتش. راه كاينين الناس حاطين شكايات دابا. ضد إيلاند. إيوا. من نتوما الشكايات ديالكم مانيبيولاوها، فهمتي كيفاش؟ كيفاش مانيبيولاوها؟ واش أنا نقول لك أنا بعدا العائلة ديالي فين كاينة في كازا، نقول لك في كازا في فين؟ التليفون. فين؟ واش أنا هذا ما نقولش كان في التليفون تما، راه علاش مانيبيولاوها؟ ما فهمتش. كاين لا مانيبيولاسيون لا والو، هذا. ما كاين لا مانيبيولاسيون لا إليسيون لا حتى شي حاجة. مسائل انتم شنو درتو؟ انتم ملي مشيتو شنو درتو؟ شنو طلبتو؟ هذيك المسائل عادية، ما كاين حتى شي مانيبيولاسيون تما. دابا المشكلة اللي كاينة هي أن حنا تنازلنا لكم على الدعوة. وديتو معكم التنازل، ما كاين حتى شي مشكل دابا. دابا حتى لا كان لا، شي دابا أنا من عيطت لك، لا، شوف، دابا الاستدعاء تاع الاستدعاء شي حاجة عادية على قبل الجلسات. على قبل فهمتي؟ الجلسات، على ما يمكنش الدوسي يدخل للمحكمة إلا كان هذا. إلا كان إلا وراح الدوسي في المحكمة، التنازل تحط هو في المحكمة. ضروري ما يستدعيكم قاضي فخير، خو صافا بصح تنازلتو ويتنازلنا. علاش؟ يقول لكم النهار الاول كيفاش دخلتو هذا، غيسول لكم اسئلة عادية بسيطة، فهمتي؟ هكاك. ودابا هاد السيد هذا مازال في مشدود ياك؟ وعلاش هما دابا شادينو مادام يعني كيتنازلنا ليه وكلشي تنازل ليه، ما كاين حتى شي مشكل، علاش شادينو؟ لا، على قبل هاد الشكايات ديالكم. على قبل هاد الشكايات ديالنا حنايا. نعم. واخا حنا تنازلنا عليه اختي. لا باقي هذاك الشيء داك التنازل. حتى تكونوا نتوما يعني تيسولكم علاش تنازلتوا، ماشي علاش تنازلتوا، علاش دخلتوا النهار الاول. فهمتي؟ حتى انا ملي مور داكشي يعني تفيت هاد النمرة، يعني حيت تقريبا خدمتها واحد اليومين وهذا ولا شي 3 ايام في الاول ومن بعد شي يومين. انا ما عمرني ما عيطت لك حتى اليوم. لا فراسي واش ما عمرك ما عيطتي ليا، لانني انا سميتو عرفت كنشعلها وكنطلع. المهم لا ما عمرني ما عيطت لك. انت شوف الا كانت عندك شي وقيته علمني، حيت انا عندي انا ما كرهتكش تجي هنا c'est vrai مزيان. قولي انت تقدر تجي باش انت تعرف شنو كاين، تجلس مع المحامي يقول لك شنو كاين، يقول لك شنو غادي، علاش غادي يحتاجوكم هما في هذاك القضية، حتى غادي يحتاجوكم. علاش ما يعيطوش؟ يعيطوا علينا راه غادي وصلنا. راه غادي يستدعيوكم. انا au lieu زعما باش غادي تجيو كاملين، انا ما كرهتكش انت تجي الاول وتجي تجلس مع المحامي، انا نخلص لك les frais déplacement، نخلص لك les frais déplacement هذا. لا ماشي مشكل، قلت لك نخلص لك les frais déplacement procuration ديال هذا ونجي. صافي هما الاسئلة، انا الاسئلة اللي غادي نسولك هو ديال واش حطيتي فلوس، واش قلتي استثمار ماشي استثمار وهذا الشيء. انت اللي خاصك تقول راك عارفو، جونغ جيتي شريتي خلصتي les packs، خديتي ال pack ديالك، كنتي باش باغي تربح، ما بانش لك بغيتي مشيتي جيتي هنا ما لقيتي مع من الدوي، راه مشيتي زعيتي c'est normal. ياك بعدا هذاك الشيء ديال المفوض القضائي فاش جيت، راه فاش بلغت فاش جيت عندكم في الاول، هادشي ما في خباريش، هادشي اللي كتقولي دابا والله ما في خباري. غنشرح لك باش ما تقوليش راني زعما يعني un coup de couteau في le dos ولا شي حاجة ضربتكم في داركم ولا شي حاجة. راه انا جيت في الاول وجيت معايا مفوض قضائي وراه انت وقعتي عليه، راه عندي ال cachet الان، عندي ال cachet ديالك. واش كاين شي واحد؟ لا ما عنديش حتى شي idée. اسمحي لي، كاين شي واحد كيكاشي لك في بلاصتك؟ كاين les cachets، كاين cachet عند ال comptable. كاين cachet عند ال comptable. ماشي انتيا. وفيه signature ديالي انا، فيه signature. خلود بن شي حاجة ما عرفتش. خلود ياك، خلود بن خلود ايت مسكين. ايت مسكين، راه كاين عندي وسميتو هما اللي هذا. ودرت مورا 20 يوم عاد عاود جيت لتمايا وتا واحد ما عيط لكم باش تشوفوا محامي. نعم اختي، انا اللي كنتوصل بهم انا، ضروري ما تنتوصلوا تنعيطوا لهم باش يجيو يشوفوا المحامي ديال الشركة. المهم المشكل وقع بحال هكا، ما عرفتش انا. المهم المشكل لا حول ولا قوة الا بالله. المهم صافي في حاله ما استدعوك عيط ليا وديك الساعة نقول لك اخويا شنو خاصك كيفاش تجاوبوا هاد النمرة. عرفت انا هاد المشكل اللي وقع بحال هكا والله الا شفت هاد النمرة. لا شوف شنو نقول لك واحد الحاجة، دابا نتوما ملي مشيتو درتو شي تايت tout à fait normal غادي يعيطوا لكم وهذا وغادي يبقاو يعيطوا لكم كل مرة. هذا ال dossier كاين في المحكمة ياك؟ كاين في المحكمة. يعني دابا حتى حنا خصنا نديرو محامي على هذا الحساب صح؟ علاش محامي نتوما؟ نتوما كشهود، نتوما مالكم؟ كاين شي واحد الطرف في الدعوة كشهود. دابا انت علاش غدير محامي وانت تنازلتي؟ دابا دير ما فهمت انا. علاش غدير محامي وانت تنازلتي؟ اسمح لي واحد الدقيقة. الو انت باش تفهم مزيان، باش من الاحسن باش هذا تعرف شنو كاين، ومن حقك تبغي باش تعرفوا نتوما شنو كاين. ما كرهتكش انت تجي ولا يجيو كاملين وتجلسوا مع المحامي هو غيقول لكم. وراه هادشي راه فيه مصاريف ومشاكل وماشي انا لا انا شوف داكشي كلشي على حسب الشركة، ما عندك الناس تخاف ولا تخمم، كلشي على حسب الشركة صافي. المهم خليهم تيعيطوا عليا اختي وراه غادي نجي صافي. المهم باش ما كان هادي النمرة تعيط ليا، هادي انت اللي سمعتي عليا deux fois ياك هاد النمرة دابا اليوم. هي هادي نمرتك هادي حتى هادي هي نمرتي، اي وقت عيط ليا، اما تعطى حتى واحد بال réseau. لا هادي personnelle. عندي انا مشكلة حتى انا فاش هذا فاش مشيت عند الدراري يعني من مور داك فاش تلاقينا في اكادير قلت لهم انا صافي راه السيدة راه جاو صلحوا المسائل ديالهم عطاو هذا فهمتي، وصقوني قالوا لي ودي راه واش عطاوك التعويضات ديال سميتو التعويضات ديال les packs وداكشي. قلت الناس صلحوا الخطا ديالهم وهذا، وراه جابوا معاهم مفوض قضائي كان حاضر، ما كاين لا هادي لا هادي وصافي. المهم داك ال dossier كامل انا خباك ويعرف ال directeur شنو القصة اللي طرات لكم بالضبط. والله يا سيدي تيحيف على هذا اللي دوا معكم النهار الاول. قلتي لي شنو دوا معكم بالمسكه؟ اين هو اللي قلتي لي دوا معاك بالمسكه؟ صافي دابا داكشي صافي مشى داكشي. المهم حيت دابا المشكلة انا راه قلت لهم بانكم جبتوا مفوض قضائي وقديتوا المسائل ديالكم وخديتوا الورقات ديالكم. الله يعاون. هادشي اللي وقع نيت. ها ماشي مشكل، هادشي اللي وقع. اي هادي الهضرة اللي قلت لهم انا، يعني fois غادي نبدا نقول لهم كذا وهذا وهذا، فهمتي؟ ما بغيناش. لا شوف باش توضح لهم دابا انتم ملي درتوا شكاية عرفتوا انكم غتدخلوا المحكمة، راكم طرف في القضية، ياك؟ نعم ضروري، راه انتم طرف في القضية، ضروري ما يعاودوا يعيطوا لكم. اي دابا خليهم، راه ما سمع لكمش قضية التحقيق، فهمتي؟ راك كيفاش يعيطوا لك ولا يديروا صيفطوا لكم شي استدعاء. انا دابا ما عيطتش لك pour moi، صافي راه عيطوا لكم، لان قال لي المحامي راه ضروري ما يعيطوا لهم. عرفتها حيت دابا معاك طافي التليفون، هذا هو وواحد وما يصيفطوا لكم استدعاء واقيلا ما عرفت. والمهم حنا في حالة عيطوا لينا راه غادي نجيو، ماشي مشكل. صافي المهم شوف les frais داك الشيء راه على حسب la société. هذا المشكل بالنسبة للاخرين، لان الاخرين دابا راك عرفت قالت لي راه واحد خدام غير في كافي، وواحد علم الله كيفاش ما خدامينش، واحد تيقرا ياك. واخا انا المهم الا شفت انا يديروا لي شي وكالة ولا شي حاجة راه غادي نتكلف وصافي. المهم الا بغيتي انت كاع تجي في هاد السيمانة ولا هذا، حيت قلتي عطله، تجلس مع المحامي باش تعرف اش كاين ويفهمك احسن مني كاع، انا ما نقدرش نوصل لك. المحامي انا نفهم صافي، المحامي داكشي ماشي مشكل، داكشي هناك الله فيه الله صافي. OK صافي يلاه باش شوف باش ما كان، شوف باش ما كان اي حاجة راه على حسب الشريك، ماشي مشكل ماشي مشكل. شوف راه شوف حق الله العظيم، راه انتم ولاد الناس وحتى حنا ولاد الناس، يعني زعما ما ولاد الناس ولا هذا، لا حنا كلنا الحمد لله ولاد الناس، ماشي مشكل. حنا حق الله العظيم الحمد لله. المشكل راه والله الا المشكل راه ديالكم، زعما ما كانش عندنا كاع نتحطوا في هاد المواقف كاع، ما المشكل راه ماشي ديالنا حنايا والله العظيم. حنا راه جينا النهار الاول، واش كنتي بغيتو تخلوني عليا ولا كنتي كتصوني اليوم؟ هي déjà قبل شي نهارات قبل شحال هادي هكاك كنت لقيت l'appel ديالك؟ لا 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 انا قلت لك انا حيدت النمرة، يعني من هذا المشكل هذا نيت، على حساب هذا المشكل نيت. لا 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 ما عرفتش والله ما عقلت على اش كنت عيطت لك، ولكن ما كانش على هذا. جيت اليوم عاد قال لي المحامي راه هذوك الناس غادي يستدعيوهم باش يصنتوا لهم قضية التحقيق هكاك، غيسولكم اسئلة، المهم هو غيبريفيكم شنو هما الاجوبة وداك الشيء. اي normalement مادام كاين التنازل نزل. لا التنازل كاين، التنازل كاين مادام كاين التنازل هنا راه normalement خاص سيري لتحت، مادام كاين التنازل راه ما يكون حتى شي مشكل، ولكن ما عرفتش انايا ديك القضية تجبد وصافي. voilà راه انت دابا هما اصلا راك هادشي ديال المحاكم راه الله يحضر، ما تيترجع ان شاء الله غيكون خير. المهم اي حاجة انا اصلا هضرت معاه هذا باش، ولكن normalement ملي كاين التنازل راه خاصهم يخرجوا وتبقى القضية في سميتو في المحكمة. والله يرحم لك الوالدين، وهذا ما فهمناش حتى حنا، ما فهمناش، ما عرفناش واش المحامي مالو ولا المشكل فيه ولا المشكل في القاضي التحقيق. بحال القاضي التحقيق باقي كيتصنت، غيروه دار واحد اخر، غيروه دار واحد اخر. دابا حتى القضية فهمتي ما بقيتي عارفه شنو واش المشكل في المحامي ولا في القضية. دابا اصلا قال لك هاد القضية التحقيق باقا كيتصنت، باقي كيتصنت كيسمع الناس، باقي كيسمع الناس. ودوك والناس الاخرين اللي مدعين معاكم في المحكمة هذوك باقيين في المحكمة، هذوك في المحكمة من حقهم يدعيو، هذوك من حقهم يدعيو. من حقهم هكاك. واخا المهم انا غادي نشوف مع الدراري وحال الله. OK ça marche. يلاه خويا الله يعاونك صافي. OK باش ما كان عيط ليا الا كان شي حاجة عيط لي في التليفون. دابا المشكلة حتى القاضي مثلا قاضي التحقيق راه غادي يسمع ما يسمعش الواحد، خصو يسمع الاربعة. Normalement خاصك تجمعهم بانهم يجيو بربعه، يعني غادي يسمع بربعه. واخا المهم غادي نبقاو على اتصال صافي. هادشي OK ça marche، غادي نهضر معاهم ونبقاو على اتصال صافي. OK اخويا OK يلا الله يسخر، سلامه، الله يعاونك. يلا الله يسخر، يلا.